مرحبا، نتعرف عليك. يوسف سليم العلي. اهلا وسهلا. حياك إحنا الله. برنامج حلمك معنا يتحقق. اهلا وسهلا. هذا البرنامج بنسألك من خلاله ثلاث أسئلة. السؤال الأول والسؤال الثاني والسؤال الثالث بيأهلوك للفوز بجائزة تسحبها من خلال هذا الصندوق. تفضل. السؤال الأول، سمي خمس دول عربية غير الأردن. الكويت، الاردن، السعوديه، الامارات، البحرين، القطر. مبروك. السؤال الثاني، ثلاث معالم سياحية أردنية. الاردنيه، البتراء، جرش، والمدرج الروماني. مبروك. ابن العم بنزل بنت العم عن الفرس. ألف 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 مبروك. جائزتك من خلال هذا الصندوق وتقرأ جائزتك، إن شاء الله أنها تكون محرزة. ألف مبروك، ألف مبروك، ألف ربحت معنا عروس. ألف مبروك، ألف مبروك، ألف مبروك. تفضل تستلم جائزتك سيدي، تفضل تفضل. إن شاء الله زواج مبارك. الله يسلمك. السلام عليكم. يعني يا سيدي الشرع حلل لك أربعة. ألف بقيت زوجتك واسمك حقيقة. نعم. اعطيني هويه. أعطيني لو سمحت دقيقة هويتك. ألف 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 مبروك. ثلاث جوائز. تفضل يا سيدي، آخر جائزة وألف مبروك، فزت فيها. ألف ألف مبروك. إيدك بإيد عروستك. اعطيني الهويه لو سمحت. نعم. تجوز انا. إيدك بإيد عروستك، علي صوتك. شرع ربنا بيطلع لك اربعه يعني. تفضل سيدي. ألف مبروك. هويتك. بالرفاه والبنين. تفضل. عروس لقطه يعني. يلا. انا سؤالي بس ما بقدر. جامعيه يا ابني، يا ابني. أهلا وسهلا، ما انصحك بقدر. بها. السياره السيارة، سكر تفضل. السياره. تفضل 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 السيارة. ألف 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 مبروك. معك معك أي فندق شيخ. معاك الهوية. تفضل تفضل، تفضل. السيارة. بنكمل إجراء بالاوتيل. بس سكر السيارة. خلاص لك السيارة، انسى، توكل على الله. الف مبروك. يا اخواتي. ألف مبروك.